حيا الله يكك وحيا الله كل مشاهدين برنامج هاتريك من خلال شاشة قناة الكوت. نتواصل وياكم والليلة ليلتنا غير نمونة. اليوم راح يتم السحب على أول قطعة أرض مقدمة من دار الكوثر العقارية. لو تذكرون البارح قلت لكم الساعة 12 راح يكون آخر message يرسل لدخول سحب الليلة. قلنا لا يا جماعة، لغاية آخر لحظة في حلقتنا اليوم وآخر 10 دقائق اللي بيدز message وبيشارك ويبي يدخل السحب على قطعة الأرض نقول له بطلنا الباب من جديد، وإذا بتدز أرسل الحين ولحق ما تلحق. آخر حلقتنا الليلة تبي اسمك يدخل ويانا من الحين، ارسل message في حرف التاء أو ال T على الأرقام اللي راح نذكرها معاكم قبل شوي. وانت ما دزيت message شلون تبي أرض قاعد تحن على راسي؟ خوش راح نذكر الأرقام وأعيد وأقول اللي يبي يشارك وياي في هاتريك واللي يبي يلحق على السحب الأول لقطعة الأرض مقدم من دار الكوثر العقارية، message واحد يفصل بينك وبين الأرض، حرف التاء أو ال T على هالأرقام. حياكم الله من جديد، واسرع اسرع وعجل على المسجات لان السحب ان شاء الله في اخر 10 دقائق من حلقة هاتريك الليلة. واليوم الكاش بالصندوق بدال 100 دولار كم صار؟ صار 150 دولار. يك يقول لكم زاد من قال بحط 150. واليوم الغطايه سهلة وصعبة، 30 ثانية تجاوبني فيها تاخذ الكاش حلال عليك، وبعدها عاد ندش باللعب والجوائز وغيره. اذا انتم جاهزين، ويا جماعة الاتصالات ويانا نحاول نسرع كثر ما نقدر عشان ناخذ أكبر قدر من الاتصالات وياكم. ومعانا علي. علي يا علي. هلا أبو علي. يا هلا، كيف حالك؟ هلا حبيبي. مبارك عليك ما تبقى من الشهر. علينا وعليك تبارك حبيبي يا أبو علي. لحظة ياك ايش عندك يبا؟ اي خليك تحت. خوش، جاهز للكاش؟ تفضل. نروح؟ توكل على الله. يلا توكل على الله. تعال تعال تعال. المعلومة وبعدها لك 30 ثانية بس. المعلومة تقول 6 بدروب ماشيين لحقناهم لقينا أثر واحد والخمسة مختفين، ايش يطلع؟ ها 6 ومعاك الوقت على طول وقت. 6 اي نعم. 6 بدروب ماشيين ولحقناهم لقينا أثر واحد وخمسة مختفين، ايش يطلع؟ ها الوقت وياك. 6 بدروب ماشيين لحقناهم لقينا اثر واحد وخمسة مختفين. ها الوقت، عطني معلومة. ها ما ادري والله يا علي يا علي يا علي، قاعد اقول لكم شيره ويمكن صح. تعال حياك، تعال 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 تعال، يلا وياكك لاحقنا وننقي لك لعبه. هذه كرتك، بنقي لك اخر واحدة تحت. يلا توكل على الله. هذه توكل على الله. يلا بسم الله. 4 صور ركز فيها. يلا وصيد لي الكلمة من الاحرف اللي راح تطلع عندك تحت. جاهزين؟ ولك الاربع صور، روح. ها ايش تطلع؟ والله سهالات، والله سهالات. 4 حروف، 4 حروف. أنا قاعد أشوف صينية فيها شويهة وقيمر وفول، ها وباكة. ريوق؟ ريوق. لا مو ريوق، مو ريوق، غير الريوق. ها فطور. فطور. فطور؟ اي نعم. ايه فطور وكاهو يكك يا ويانا. حلو حلو حلو. حبيبي. يلا. فطور نعم. وين بتكبش؟ اي رقم؟ 12. 12؟ اي نعم. سمعني اكبش. توكل على الله. اكبش؟ اكبش توكل على الله. اكبش. جائزتك يلا. عبارة عن ليلة تقضيها في منتزه خليفة السياحي بقيمة 140 دينار. عليك بالعافية. وفالك الأرض الليلة إن شاء الله، قول يا رب. يا الله. يلا. ويا جماعة ترى صار لكم فترة قاعد تكبشون البلاك بيريات، للحين ما حد كبش لي iPhone، iPad، ترى في سوالف بس انتم ما تصيدونها. انزين، ومعانا هشام. هشام، هشام، يا هشام. تفضل. يا هلا، زيد فضلك، مبارك عليك ما تبقى من الشهر. عيد عليك. حياك الله. عرفت اللي بالصندوق؟ عطني سؤال. عرفته؟ لا والله. ما حاول، يلا تعال وياي 30 ثانية وفكر فيها. تمخمخ. المعلومة تقول 6 بدروب ماشيين ولحقناهم، لقينا أثر واحد و5 مختفين، ومعاك الوقت. روح. ها يلا قول، سمعني أشوف. اي والله أثر واحد بس وال5 مختفين. ها عطني إجابة، شو تتوقع؟ هشام موجود؟ سبير. شنو؟ سبير. البيض؟ لا spare سيارة. spare؟ لا والله مو spare، spare شي دخله هني ال spare. لا ال spare اكشر، ال spare اكشر، ما يخالف ما يخالف. يك يلا تعال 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 تعال، هذه كرتك، خلينا نشوف كرتك شو تقول. يلا الكرة تقول سؤال وابي منك جوابه. لا. جاهز؟ جاهز. اجهز اجهز اجهز، وسمعونا السؤال شو يقول، ورونا اياه. يلا السؤال يقول: ماذا كانت تسمى منطقة السالمية قديما؟ قبل السالمية مو اسمها السالمية بالكويت. الدمنة. الدمنة؟ اي نعم. والله انك زقرت الدمنة صح. احب اللي جاوبني كذي بلا اختيارات بلا اساعدك لا تساعدني، صايدها وصيد جائزتك. من كم لكم عندك؟ عندي من 1 ل 20. 20. اي رقم؟ 20. 20؟ 20. يلا اكبش ال20 اكبش. حلو، package مرتب شغل عدل، عبارة عن اشتراك في جريدة الجريدة لمدة سنة، وفوق هذا كوبون مقدم من Diet Center اذا قاعد تسوي رجيم ولا الاهل يسوون رجيم، Diet Center يضبطونكم. وفوق هذا برد على قلبك بكوبونات مشتريات من ايس كريم بالبيري، وتهقى اليوم ان شاء الله الارض تطلع باسمك. ان شاء الله. الله ان شاء الله. كم message دزيت؟ انا يمكن 25. 25؟ لا فالك طيب، واذا الحين زدتهم بعد فرصتك راح تتضاعف بالفوز ويانا. وكل اللي ما ارسل ويعني شوي من حرج ما يبي يشارك على الهواء، اقول له دز، انت خسران، ترى message واحد يفصل بينك وبين الارض. خوش ارض مقدمينها دار الكوثر العقارية، يعطيهم العافية، ولا يزعل اللي ما راح يفوز معانا الليلة بالسحب، لان عندنا بدال الارض 3. يا يك يك. ها يلا فتش عني شوي. ام حيدر، ام حيدر، يا ام حيدر. الو الو حيدر. ام حيدر ظاهر قاعد تباشر الجماعة بالشاي والقهوة. ام حيدر. نعم. يا هلا. راح انقطع، دقوا عليها مرة ثانية معاه يقطعوا ويانا الخط ان شاء الله، وبنتواصل معاكم طول ما احنا موجودين بالاستديو هني في استديو هاتريك. هالجوائز مو لنا ولا لي، لكم انتو، بس بساعدكم كثر ما اقدر ولا تزعلوني. احمد. هلا. هلا والله، كيف حالك؟ حلو. مبارك عليك ما تبقى من الشهر يا رب. علينا وعليك ان شاء الله. علينا وعليك. تبي 150 دولار كاش؟ تبي 150 دولار كاش؟ نبيهم. تبيهم تبيهم، بس ها اول قول لي شنو بالصندوق. جاهز؟ جاهز. سمعت المعلومة ولا اعيدها لك اياها؟ والله سمعتها. بعيدها لك وركز فيها ومعاك الوقت. المعلومة تقول 6 بدروب ماشيين ولحقناهم، لقينا اثر واحد والخمسة مختفين ومعاك الوقت. يلا ها سمعني، ها فكر شو يطلع. ها ها لحقناهم، لقينا اثر واحد وخمسة مختفين ما لهم حس ولا ذكر. ها عطني share. عطنا اختيارات. شير، لا share بسرعة. ها صندوق، يلا صندوق على صندوق. لا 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 لا، تعال تعال بطير وياك انا وياك مع الكور. تعال تعال اشوف لعبتك ايش تطلع. اشوف هذه ولا غيرها؟ هذه ولا غيرها؟ يلا هذه، دام ما رديت علي بعد شكلك لاهي. يلا لا لا ايدك فيها الخير والبركة. يلا سؤاله وبي منك جوابه. خوش خوش. والسؤال يقول، شو يقول السؤال؟ والله سهل. اكمل المثل: تجيك التهايم وانت نايم. وانت نايم؟ وانت نايم. والله انك منت نايم، انت مصحصح وياي. تعال نقدر جائزتك. اي رقم؟ اي رقم؟ رقم 4. ها؟ سمعني رقم. 4. اكبش 4. اكبش 4. ما تغير ما تبدل. خلاص 4. انزين قبل لا اسحبها او لا اسحبها، شو تتوقع؟ والله ايش اتوقع؟ ما ادري يطلع منك حلو. حبيبي حبيبي، جائزتك مو واحدة ولا ثنتين، 3 جوائز حلال عليك. كابون مقدم من صالون ميجر النسائي، بالاضافة الى كابون مشتريات من ايس كريم بالبيري، وفوق هذا وذاك كابون مقدم من دايت سنتر. عليك بالعافية، تدلل فيهم وتهنى يا رب، وان شاء الله تهنى بالارض. ويا جماعة العقد اليوم راح يروح حق شخص واحد بس للي شارك ويانا في هاتريك، مقدم من دار الكوثر العقارية، قيمتها راهيه بنقول لكم اياها لو اتصلنا على الفايز اليوم في نهاية الحلقة، بنقول لكم تفاصيل عنها وشلون ممكن تاخذ العقد وتتوقعه وحلال عليك. عاد تبي تبيعها، تبي تستثمرها، تبي تخليها شوي، دار الكوثر العقارية بيستلمون هذا الموضوع وبيريحونكم من كل هالسوالف، تسجيلها، بيعتها وغيرها من هالسوالف. وهذه الكور ويانا والاسئلة. وام حيدر، يا ام حيدر. الو يا هلا، مبارك عليك الشهر. اهلا وعليك، حياك الله. ام حيدر تفضل. عرفتي المعلومة اللي بالصندوق؟ سالتي اللي حواليك تطلع، تشاورتوا؟ شنو المعلومة؟ المعلومة تعالي ويا للصندوق واقول لك المعلومة. المعلومة تقول 6 بدروب ماشيين ولحقناهم، لقينا اثر واحد و5 مختفين ما لهم حس ولا ذكر، ومعاك الوقت. ها يلا. ما اعرف، ما عرفتها. يلا انزين حاولي، اعطينا اي شيء يمكن صح. عيد مرة ثانية اللغز. عيد؟ اي عيدها. 5 عفوا 6 بدروب ماشيين ولحقناهم، لقينا اثر واحد و5 مختفين، ومعاك 10 ثواني بسرعة. معلومة. قطار. هلا. قطار. قطار. قطار قطار. لا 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 مو قطار، لا. ماشي ماشي ماشي. اليوم البارحة كان في $100 وما حد عرف، واليوم $150 وما حد صاده. تعالي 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 تعالي، هذا الكوار والعب يا ابو علي، العب. وهذه الكرة وياك. والسؤال شنو لعبتك؟ سين جيم. خوش؟ ايه تفضل. والسؤال يقول، شو يقول السؤال؟ شنو جنسية الثائر تشي جيفارا؟ تشي جيفارا شنو جنسيته؟ ها تشي جيفارا معروف، تشي جيفارا مشهور. لحظة شوي. أعطيك خيارات؟ اي عطني اختيارات. انزين، تشي جيفارا برازيلي ولا أرجنتيني ولا ألماني؟ أرجنتيني؟ هلا؟ أرجنتيني؟ أكيد؟ أكيد أرجنتيني يعني؟ أي أكيد. ها؟ أي أكيد. اكيدين بعد صح. حلو، عطونا سمعني صفقة يلا. حلو يلا كب شيل الجائزة، وين تبين؟ اختار رقم. اختاري رقم من 1 ل 20 وبس 20 راح. نختار رقم 2. رقم 2. اكبش؟ ايه. اكبش يا ابو علي وعليك بالعافية. اقامه ليلة في منتزه خليفة السياحي بقيمة 140 دينار، حلال بلال عليك يا رب، وان شاء الله غير الليلة اللي تقضينها هناك تستانسين وتتحفلين في الارض لو ربحتيها ان شاء الله في اول سحب. انزين بنكمل وياكم وانا مستعجل صراحة الارض، لكن بنريح معاكم break، واللي قاعد يتابعونا واللي يعرفون الناس دازين message ذكروهم ودقوا عليهم يتابعونا الحين على قناة الكوت وبرنامج هاتريك. اخر 10 دقائق من حلقتنا بيتم السحب على اول ارض مقدمه من دار الكوثر العقارية. يا يك يك ريح ب break وتعال. بنرد نلعب نلعب العب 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 يك يك العب خوش. نرجع معاكم مرة ثانية وباتصالاتكم ومشاركاتكم ويانا، وكل من ارسل message ويانا راح يشارك ويانا ويدخل السحب على اول قطعة ارض مشاركة من دار الكوثر العقاري، يعطيهم العافية. ومعانا العبد عبد الله. هلا معاك. يا هلا، مبارك عليك ما تبقى من الشهر. عين عليك. عبد الله، عرفت اللي بالصندوق المعلومة شو تقول؟ لا ما عرفت. يلا تعال وياي للصندوق. انا ما عندي تلفزيون. انزين شوف، انا حاط اليوم بالصندوق شغله وبعطيك لها معلومة واحدة ب 30 ثانية. قول لي شنو بالصندوق ولك 150 دولار كاش. جاهز؟ زين جاهز. ركز بالمعلومه كلمة كلمة. المعلومة تقول 6 بدروب ماشيين ولحقناهم، لقينا اثر واحد و5 مختفين ما لهم ذكر، ومعاك الوقت. ايش يطلع اللي بالصندوق؟ ها؟ ما اعرف والله. حاول share يعني خذ تشيوره ببلاش لو عليها فلوس 150 دولار لو صح. عيد المعلومة مرة ثانية. 6 بدروب ماشيين ولحقناهم، لقينا اثر واحد و5 مختفين ما لهم ذكر. ايش يطلع؟ ها؟ يلا اجابه، عطني يا العبد. عبد الله، عبد الله يلا هذه وراحت منك. تعال لي على اللعبة الثانية. تعال تعال تعال، هذه لعبتك الثانية. عاد اذا ما فزت بالثانية بعد شو اقول لك؟ سؤال وابي منك جوابه. خوش؟ يلا يا عبد الله، واحدة ما صدتها صيد لي الثانية. السؤال يقول: أين يقع قبر النبي يوسف عليه السلام؟ أين يقع قبر النبي يوسف عليه السلام؟ ها؟ في حيارات. يلا يا عبد الله قول، أقول لك؟ يلا اختيارات اختيارات، ماشي. عبد الله. هلا. قبر النبي يوسف عليه السلام هل هو في مكة أم فلسطين أم سوريا؟ فلسطين. فلسطين؟ ايه. اشوى انك قلتها صح. ايه ايه. انت كدرتني بالصندوق بس ماشي. يلا اكبس جائزة. اي رقم؟ من 1 ل 20. 6. 6؟ ايه. اكبش؟ اكبش. اكبش. اوه، كابون مقدم من عيادة International Clinic بقيمة 180 دينار، عليك بالعافية، حلال بلال عليك يا رب. ودام انك دزيت message اسمك اكيد داش ويانا اليوم بالسحب بالارض المقدمة من دار الكوثر العقارية. بنكمل وياكم ومعانا اتصال بعد. علي. نعم تفضل. يا حي الله، شلونك علي؟ الله يحييك يا هلا والله. مبارك عليك ما تبقى من الشهر يا رب. علينا وعليك حبيبي، تقبل الله اعمالكم ان شاء الله. علي شكلك دايخ شوي عقب الفطور. والله حدي. لا صح وياي. صح. الله يسلمك. انا ال 150 ابيك تاخذها. ان شاء الله، قول ان شاء الله. يا رب ان شاء الله. تعال وياي، تعال ويكيك ويانا. راح يلا، راح يكيك. ماشي. تفضل. سمعت المعلومة؟ سمعتها ايه. بعيد لك اياها وركز فيها كلمة كلمة وتمخمخ. المعلومة تقول 6 بدروب ماشيين ولحقناهم، لقينا اثر واحد و5 مختفين ما لهم حس ولا ذكر. ايش يطلع؟ ومعاك الوقت. ها. يمكن احتمال النملة. النملة؟ شلون النملة؟ والنملة شلون بصيدها بحطها بالصندوق؟ لا يا علي، لا، ما هي النملة. غلط. لا. غلط. ماشي. والله شكل ال 150 باكر بتصير 200. تعال يا علي وياي، تعال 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 تعال. ما خذيت الكاش، اخمط لك جائزة بس جاوب صح. على خير. يلا يلا. شربت قهوة شويها؟ والله شاي. يلا شاي عادي، صحصح شوي. يلا. نعم. 4 صور وابيك تعطيني الكلمة. تعرف لها؟ ان شاء الله ان شاء الله. ايه ان شاء الله. قول يا رب. وعطوا الاربع صور، عطوه. يلا ها. يلا، هذا حمص وتبوله وفتوش وسلطة وكلمه من 6 حروف. من 6 حروف. سلطة. ها. سلطة. يلا. يعني الحمص والتبوله والسلطة والهالسوالف البابا غنوج ايش يعتبرون؟ مقبلات. مقبلات؟ ايه. ميم 1 قاف 2 باء. صح، مقبلات. تعال. تعال تعال تعال. شوف ال 150 دولار كانت مقبلات، بس شكلك ما صدتها. وتصير جائزتك. يلا حبيبي، رقم 10 ان شاء الله. رقم 10 ان شاء الله. ان شاء الله. وهذا اكبش. اكبش. كبشناها. اوه علي، علي تفضل. شنو جائزتك يا علي؟ قول ايش تبي؟ الله العالم ان شاء الله. شو تتوقع؟ ما ادري والله. والله صدت العودة، يعني هذه اكثر قيمة جائزة موجودة عندنا. يعطيهم العافية سفريات رمسيس، قالوا لك تذكره سفر بقيمة 200 دينار، كويت بلغاريا، كويت رايح راد وترجع بالسلامة يا رب وتتونس هناك. مشكور مشكور. عليك بالعافية، عليك بالعافية يا ابوي. نرجع وياكم ونتواصل، واذا معانا اتصال بعد. ها من ويانا؟ وهم علي بعد. يا علي يا علي يا علي يا علي، مبارك عليك الشهر. علينا عليك حبيبي. متابعنا من اول حلقة؟ اي. يعني 150 دولار راح تاخذها؟ ان شاء الله. ان شاء الله. ومعانا تعال، وهذا الصندوق موجود، وال 150 دولار بالبخبه انا حاطها، وعليك بالعافية لو عرفت. انزين. بعد المعلومة لك 30 ثانية، لا تجاوبني بسرعة، فكر فيها. 6 بدروب ماشيين ولحقناهم، لقينا اثر واحد، و5 ما لهم اثر ولا ذكر ولا حس. ايش يطلع؟ معاك الوقت. ها يا علي الشمري. ها فكر فكر وياي، فكر وياي. ايش يطلعون ال6 اللي ماشيين؟ 1 له اثر و5 ما لهم اثر. شلون؟ 1 بس له اثر و5 ما لهم اثر، ايش يطلع؟ ها الوقت راح، جاوب جاوب يا علي يا الشمري، قول اجابه شير. يا شمري. علي هلا. تعال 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 تعال، حياك، تعال تعال تعال. خوش، اسحب لك كرة، وهذه كرتك. كرتك تقول يا علي يا ولد الشمري 4 صور لاعبها؟ اي لعبها، بس ايه. ما حول التلفزيون. مت حول التلفزيون؟ اي. انزين انا بقول لك شنو في من صور، جاهز؟ انزين. يلا عطونا الصور، عطونا الصور. شوف شلون بشرح لك، شو اقول لك؟ يلا. في صورة واحد قاعد ياكل صمونة، وصورة واحد قاعد يشم له وردة، واحد مادلك اذانه قاعد يسمع، وصورة المال فحص النظر، فوق تحت يمين يسار، 4 حروف. شيء يخص النظر وشيء يخص السمع وشيء يخص الشم والمذاق، هذيلا كلهم شو يطلعون؟ 4 حروف. الحواس. ها؟ حواس. حواس مفردها شنو؟ حاسة. حاسة؟ حاسة؟ ايه والله. صاحبة يكيك هي اللي حاسة انك فايز، صح؟ يلا ماشي، نقلي رقم، نق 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 نق، تعال تحت، تعال تحت، يلا. اي رقم؟ 5. 5؟ ايه. اكيد 5؟ ايه 5. انت حاس ان 5 زينة يعني؟ ايه انا احب رقم 5. اكبش؟ ايه. ايه اكبش. والله حاستك قوية، دام ان حاستك قوية 5. تتوقع شنو فيه؟ بشوف انا. شنو فيه؟ ها؟ تتوقع شنو؟ والله ما ادري. جهاز جالكسي مقدم من قناة الكوت وبرنامج هاتريك. حلال عليك، حلال يبا، اخذه ولا استلمته زيد وكثر ارسال مسجات حرف التاء او التي على الارقام اللي راح تشوفونها بعد شوي معاي على الشاشة، على اساس تضاعف فرصتك للفوز في اول قطعة ارض مقدمة من دار الكوثر العقارية. وما بقى شيء، باقي ربع ساعة على السحب. ابو مهدي، الو. يا هلا، منو معاي؟ شنو؟ الو. شنو؟ الو. هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة، منو معاي؟ عباس معك، غلام. ابو مهدي؟ شلون؟ الله يخليك، شلونك يا ابو علي؟ كل عام وانتم بخير. تحياتي، حياك الله ويانا. الله يسلمك، الله يسلم عمرك. انزين، مشكور على هذا اتصالك والبرنامج هذا، حلوة ما شاء الله. الله يخليك عيالك ان شاء الله. يسلمك حبيبي. وهذا يك هذا 100%، هذا الليمون ايراني معروف هذا. حبيبي جاهز لل 150 دولار؟ خلي فوزي بك بيك يك، انا صراحة تعرف هذا، يا خلي فوزي بيك بيك. زين لحظة لحظة، هد، تعال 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 تعال، كاهو يك يك ياك، كاهو كاهو ياك ياك ياك. انا ما اعرف، بس على يك يك بس. ابو مهدي. هلا عمي، امر تفضل. هدي اللعب شوية، هدي شوية. شنو اسمه هذا؟ اسمه ابو مهدي. هلا عمي، تفضل تفضل. ركز وياي. ان شاء الله حاضر. بسألك سؤال. اي نعم تفضل. وقول لي شنو بالصندوق. اي نعم. جاهز؟ اسمه التحلية. هلا؟ اسمه التحلية. والله تحلية شنو؟ لا لا لحظة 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 لحظة، اهدى اهدى شوي، هدوء هدوء. المعلومة تقول اي نعم 6. حاضر حاضر. 6 بدروب ماشيين. حاضر حاضر حاضر. حاضرين. حاضر. وواحد لا اثر و5 مختفين. شنو بالصندوق؟ شنو بالصندوق يا ابو مهدي؟ شنو اسمه؟ شنو اسمه مهدي؟ شنو بالصندوق ابو مهدي؟ مو اسمه السح، شو اسمه؟ ها؟ شنو اسمه؟ سحلية؟ سحلية؟ ايه. انت مصر على السحلية، قلت لك غلط وهم تقول سحلية. غلط. في اسمه حيوان، في شيء؟ لحظة لحظة، لعبة ثانية لعبة ثانية. ابو مهدي، يا ابو مهدي. هلا عمي. والله انك فله. اسالك سؤال ثاني على الاربع صور، انا ركز معي. لا لا بسالك. تفضل تفضل ابو علي. يلا بسالك سؤال ثاني. يلا ان شاء الله خلي يقدر سؤال جواب، بس ما في اركز. زين السؤال يقول، ها؟ ما هي الجزيرة التي الو ما هي الجزيرة التي استخدمت كمنارة في الكويت؟ اي ما في اختيارات هذا؟ شنو هذا؟ ما الجزيرة التي استخدمت في ابو مهدي الخيارات الخيارات. اي نعم. اي جزيرة مسكان ولا فيلتشة ولا كبر؟ ما يسمع كلام، ما يسمع صوتك، شنو؟ انت اختيارات؟ ركز شوي شوي. اي جزيرة مسكان اي ولا فيلتشة اي ولا كبر؟ جزيرة مسكان ولا فيلتشة ولا كبر؟ كبر هذا فيلتشة؟ فيلتشة؟ بوبيان؟ لا بوبيان، فيلتشة غلط وبوبيان هم غلط. يا ابو مهدي، يا ابو مهدي، ابو مهدي، ابو مهدي اول خاسر ويانا الليلة. لا يا ابو مهدي، اهدى يا ابو مهدي علينا شوي. انت لو مركز دقيقتين كان صدت الاجابة الصح. ماشي، وبنكمل وياكم. نبي الفايزين، نبي المصحصحين. من ويانا بعد؟ ها يك يك، في احد دق علينا؟ من ويانا؟ نطلع نريح فاصل. انزين تبي تريح؟ ماشي، يك يك بيريح شوية. وبنذكركم بالارقام. اللي ما دز message، اللي بيرسل الحين message ايضا راح يكون معنا بالسحب الليلة، وباقي بس 10 دقائق ومع انطلاقة السحب الاول للارض المقدمة من دار الكوثر العقارية. هذه الارقام، وبنريح بعدها ب break ورادين لكم في هاتريك. مرة ثانية ومتواصلين وياكم. بنكون وياكم بعد شوي في السحب، باقي دقايق، وإذا تبون الكاش قبل الأرض وحياك يا كيك. والله يا ما حد خذ الكاش، $150 والله سهالات. والمعلومة تقولوا بعيدها وركزوا فيها، شوفوا ايش قاعد أسوي لكم. منيرة، منيرة حياك الله. ألو، حيا الله منيرة، شلونك؟ منيرة، منيرة قصري على التلفزيون، قصري عليه، سمعينا من التليفون بس. قصرت. يلا، تابعتينا؟ اي نعم. ركزتي بالمعلومة حق الصندوق؟ اي نعم. عرفتي؟ والله للحين ما عرفت اللغز. انزين ركزي معاي، ركزي معاي. رجل البقرة. لا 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 لا، ركزي معاي. المعلومة تقول 6 6 بدروب مش لا لا خربطتينا. 6 بدروب ماشيين ولحقناهم. ايه؟ لقينا اثر واحد و5 مختفين ما لهم اثر ولا ذكر، ومعاك الوقت. يلا ها. الارجل. لحظة خلا طل. لا لا مو الارجل، مو الارجل. شنو الشيء اللي 6 يمشون بدروب، واحد منهم لا اثر و5 ما لهم اثر؟ ها ها يلا. ما ادري والله شيء، ما ادري والله. يلا اعطيني معلومة بسرعة قبل لا يخلص الوقت. ممكن كراسي، كراسي شيء، ارجل كراسي. كراسي؟ ممكن ارجل كراسي. لا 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 لا، تعال ما يخالف ما يخالف ما يخالف ما يخالف. يك يك الطب وياي تنقي كرة، يلا طب وياي. اي ادري ما مالك بهالحكي انت، تعال. هذه منيرة. تفضل. زيد فضلك، لاعبة 4 صور من قبل خو. لعبتها 4 صور؟ 4 صور؟ ايه. لا لا أول مرة. انزين شوفي، بوريك 4 صور، بوريك 4 صور. تفضل. بوريك 4 صور بينهم كلمة تجمعهم. اختاري هذه الكلمة من الأحرف اللي راح تطلع تحت. إيه. ومعاك الصور، عطنا يلا. سهلة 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 سهلة. يلا، شعار نادي العربي، ووردة خضراء، وكوب خضر، والرجل الأخضر، و4 حروف. يلا. أخضر أخضر. أخضر أخضر أخضر. إيه. يك يك شو تقول؟ أخضر؟ يك يك يقول صح. يلا حلو. يلا نقي جائزتك، كبشيها. أي رقم؟ أختار من كم لكم؟ من كم لكم أختار؟ ها هدي هدي هدي. يلا اي رقم؟ اي رقم؟ عطني اي رقم؟ 4. 4 خذوه، غيره. 8. 8 موجود. اكبش؟ اكبش. اكبش. عليك بالعافية. إقامة ليلة في منتزه خليفة السياحي بقيمة 140 دينار، حلال عليك. وتابعونا الليلة لآخر دقيقة في هاتريك، راح يتم السحب على أول قطعة أرض وباقي بالضبط 5 دقايق. اللي ما لحق يرسل خلي يدز الحين، واللي أرسل من قبل خلي يضاعف فرصته بالفوز ويزيد نصيبه بالأسماء اللي راح تدش بالسحب الليلة إن شاء الله. ومعاكم راح نكون، ومعانا منو؟ وجدان. وجدان كل عام وانت بخير. وانت صحة. نروح للصندوق؟ ايه okay. يلا okay، صندوق صندوق. ها يلا. ما اشوف انا طالعه. زين ركزي وياي ركزي وياي. يلا okay. بعطيك معلومة وب 30 ثانية قولي لي شنو اللي بالصندوق. يلا okay. المعلومة تقول 6 بدروب ماشيين ولحقناهم، لقينا اثر واحد و5 مختفين ما لهم اثر ولا ذكر. معاك الوقت، شنو اللي بالصندوق؟ ما ادري، ساعدني. اعطيني اجابه. ما ادري، ما اعرف والله، انا طالعه مو بالبيت. ما يخالف، الحين بعد قلت لك معلومة هذه ما فيها قاعد طالعينها ولا لا. تتوقعين شنو بالصندوق؟ شيره يمكن صح. ها ما ادري والله، عيد مرة ثانية. ماكو وقت. 6 بدروب ماشيين ولحقناهم، لقينا اثر واحد و5 مختفين، ايش يطلع؟ ها ما ادري ما ادري. وجدان وجدان شيري قولي اي شيء. ماشي ماشي زين. وجدان هلا، ان شاء الله يطلع لك سين جيم علشان تقدرين تجاوبين ويانا. يلا okay. طلع لك ركز مقطع فيديو. انزين وجدان. okay وجدان سمعي الحوار اللي راح يظهر لك الحين. تمام؟ لا والله ما زين. وجدان فيديو ما راح يصلح لك، بسألك سؤال ثاني. لحظة لحظة، أنا توني داشة البيت. انزين بسألك سؤال. يلا جاوبيني صح واخذي جائزتك. وعطونا السؤال شو يقول؟ السؤال يقول في أي عام حدث تسونامي أندونيسيا؟ تسونامي أندونيسيا في أي سنة؟ ما أدري والله. تبين خيارات؟ اختيار، أعطيك خيارات. اي يلا يلا يلا. إذا تذكرين تسونامي أندونيسيا صار في 2003 ولا 2004 ولا 2005؟ ها 2003 ولا 2004 ولا 2005؟ تعالي تعال يلا يا وجدان أسرع. 2005؟ ساعدني. 2003 ولا 2004 ولا 2005؟ 2004. ايه صح. حلو وجدان. 2003 2004. انت جاوبتي 2004 وقلنا لك صح وفوزناك، ليش تغيرين؟ يلا يلا اي رقم؟ جائزتك اي رقم؟ رقم 7. اي رقم؟ ها وجدان يلا يبا. رقم 7. رقم 7. رقم 7 ورقم 7. وعليك بالعافية جهاز بلاك بيري مقدم من قناة الكوت وبرنامج هاتريك. وما بقى شيء على السحب، وصلنا للدقائق الاخيرة يا جماعة. نجري السحب الحين، ناخذ بعد اتصال. ها نروح للسحب. okay وصلنا للسحب يا جماعة. اللي دز message ولحق نقول له خلي يتابعنا الحين، بنشوف السحب والرقم الفايز ويانا. واللي ما لحق نقول له هم تابع وواصل ارسال مسجات على برنامج هاتريك، لان السحب على الارض الاولى المقدمة من دار الكوثر العقارية راح يتم الحين. واللي بيدز message الحين راح ايضا يدش بالسحب ان شاء الله اليمعه الجاي على خير بثاني قطعه ارض مقدمه من دار الكوثر العقارية. وهذه الارض موجودة، دار الكوثر العقارية يعطيهم العافية دزوا لنا العقد. وهذه الوثيقة موجودة ويانا كاهي، ننطر منو بيوقع عليها ونجهز. جاهزين شباب؟ اعطونا السحب واخلط لي الارقام، اخلط وبنشوف اي رقم بيكبش هالعقد. وعطونا الارقام. روح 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 روح، رقم منو بيطلع؟ رقم منو؟ ها بعد؟ يلا اخلط بعد، ثبت. ها نثبت ولا بعد؟ ها بس كافي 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 كافي. ها يلا بعد بعد. اوه الرقم 6. راح الرقم، ماشي. 6 6 1 4 1 0. باقي الرقمين ما راح نقول عشان مو تاذونا كل شوي داقين عليه. ها بعت، ها بكم تبيع؟ دار الكوثر العقارية اذا استلمت الارض ويانا راح يساعدونكم بتوثيق الارض، وايضا اذا حاب تخليها خشها خشها، حاب تبيعها هم ايضا راح يساعدونك بعملية البيع. الفايزه معانا سميرة جعفر حسين، الف مبروك فوزك بالارض المقدمة من دار الكوثر العقارية. شباب اذا تقدرون تصيدونها معانا وتتصلون فيها ونكلمها على الهواء نبارك لها ونقول لها عليك بالعافية ومبروك. ها معانا سميرة جعفر حسين، اذا ما كانت متابعتنا اهلها جماعتها رفيجاتها يتصلون فيها ويقولون لها، بس مو الحين قاعد نحاول نتصل عليها على اساس نبارك لها ونتوقع وياها نقول لها تعالي وقع العقد، سواء هني في قناة الكوت او في دار الكوثر العقارية. كل هالتفاصيل راح نتواصل وياك ونقول لك. ها يك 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 طاير فرحه بعد وياها. شباب تواصلوا معاها، ونبي نذكر ونقول ونذكر بالارقام. اللي تحمس ويانا ويبي يرسل حرف التاء او ال T، نبي نعرض لكم الارقام الحين للي وده يشارك في هاتريك، سواء بالاستديو او انه يدخل السحب يوم الجمعة الجاي ان شاء الله في الارض الثانية. راح نذكر الارض الثانية اذا تبي تدش وتشارك فيها وتربحها ان شاء الله. يك يك حياك. تبي تذكر الارقام؟ عطهم الارقام. سميرة حاولنا نتصل فيك ترى ونبارك لك على الهواء ونعطيك تفاصيل الارض وشو ممكن تستلمينها، تستثمرينها او تبين تبيعينها، لكن الكل يقول لها وصلها خبر ان سميرة حسين هي اللي فازت ويانا في اول قطعة ارض. عليك بالعافية، وكنا نتمنى تكونين معانا على الهواء لكن شكلك لاهية، ما عليه. البشارة والحلاوة حق اللي بيبشرش بالخبر. ومعانا اتصال من ويانا؟ فاطمة. فاطمة معاك. مبارك عليك ما تبقى من الشهر. علينا وعليك. فاطمة الأرض راحت اليوم وإن شاء الله فالك الأسبوع الجاي. إن شاء الله. إن شاء الله. بس للحين عندي 150 دولار كاش. تعالي وياي، تعالي. فاطمة. فاطمة. نعم. نعم. بعطيك معلومة ب 30 ثانية، قولي لي شنو بالصندوق واخذي 150 دولار كاش. المعلومة تقول 6 بدروب ماشيين ولحقناهم، لقينا اثر واحد و5 مختفين ما لهم ذكر ولا خبر. ايش يطلع لي بالصندوق؟ يلا ايش يطلع؟ ها ها فاطمة، فاطمة وياي؟ ما يخالف تعيد؟ 6 بدروب ماشيين لحقناهم، لقينا اثر واحد و5 مختفين ما لهم اثر ولا ذكر ولا حس ولا خبر. شو يطلع؟ 150 دولار كاش. يلا شيري. ما اعرف. شيري شيري بسرعة. القطار؟ القطار؟ لا لا ما هو القطار. ماشي ماشي ماشي. يلا بسرعة بسرعة، كرتك وياي ولعبتك الثانية معاي، وهذه الكره و4 صور لعبتها. اي لعبتها. يلا سريع سريع، اعطونا 4 صور. اعطونا ها 5 حروف. طائر البطريق، وعندك مشروبات غازية، وعندك ناس كذي قاعدين، صورة حلوة، ها، وهم عيال شي نايمين على فراش مرتب دافي. يلا 5 حروف. تبلش من حرف العين. ها حرف العين. ايه يلا ها. لما يصير بطل المشروب الغازي عود ينقال له شنو؟ الحجم العائلي. العائلي، هذه صفة. ها مفردها شنو؟ العائلي. عائلة؟ عائلي، عائلة. عائلة صح. يلا ماشي، ما نبي نزعل أحد. الرقم بسرعة، أي رقم تبين؟ رقم ها رقم 5. رقم 5 راح، غيره. عندك 11 13 14 15. 14. أكبش؟ أكبش. أكبش. أوي عليك بالعافية. جهاز بلاك بيري من قناة الكوت وبرنامج هاتريك. حياك الله وعليك العافية وألف مبروك جائزتك. وقبل لا نختم، منو معنا؟ منو معنا على الألو؟ سميرة. سميرة. سميرة جعفر. ما أسمع. سميرة. نعم نعم. قصري التلفزيون. نعم معك. قصري التلفزيون. أنا بعيد عن التلفزيون. انزين سميرة. هلا والله هلا. معاك برنامج هاتريك من قناة الكوت. ونقول لك ألف مبروك، فزتي معانا بقطعة أرض مقدمة من دار الكوثر العقارية. عليك بألف عافية هذا العقد، ناطرين الشيء توقعينه. حلو، عليك بالعافية. سميرة سميرة سميرة. هدي سميرة سميرة سميرة، لحظة لحظة سميرة، اهدى اهدى. تستاهلين كل خير وتستاهلين الطيب. اللي بقول لك اياه بس، لا اللي بقول لك اياه بس، دار الكوثر العقارية راح تكون متكفلة في توثيق العقد، تروحين لهم وتوثقين الأرض، وإذا تبين تخلينها عندك استثمار خليها، تبين تبيعينها تالي أيضا دار الكوثر العقارية راح يضبطون لك الموضوع ببيعتها، والأمور كلها سهالات. وقيمة الأرض 1500 دينار. عاد أنت وحنكتك، أنت وتجارتك، عليك بالعافية. رحم الله عليكم، مشكورين، ما قصرتوا والله ما قصرتوا. حياك الله حياك الله، سعيدين بالتواصل معاك، وإن قلنا لك إن أنت الرابحة كنا ودنا فعلا إن نبارك لك على الهواء. ويا جماعة قبل لا أختم معاكم حلقتنا الليلة اللي بالصندوق وما حد خذاه، وباكر بالصندوق بيصير في $200. كان القلم 6، 5 أصابع وسادسهم قلم، يمشي بدروب يقعد يكتب، تشوف أثر القلم ما تشوف أثر ال5 أصابع. أنا كذي أقدر أقول لكم نلقاكم باكر على خير في برنامج هاتريك. الصندوق بيصير فيه $200. نلقاكم على خير باكر، وألف مبروك سميرة فازت بالأرض. واللي يبي يفوز بالأرض الثانية نقول لكم أن السحب الثاني بيكون يوم الجمعة القادم على خير إن شاء الله، إذا الله حيانا معاكم في هالليالي الفضيلة في شهر رمضان. تحياتي أخيكم الصغير حسن البحراني ومخرجنا يحيى أشكناني، في أمان الله.